حسن فرمامای سلام علیکم. تو رکشر چری لکدی؟ رکشر چری لکدی؟ اون یا رضا بچه کو دیگه نشدن. دیگه بس. بس اسلام دیگه. سمو بس. چند سال چلاندی؟ یا 50 سال بعد. 50 سال بعد. عالم خدا الدين من ما قاعد بكاري. إلى نور بخير ويا. بدلان نور ما بوقت سرقة كده. این نفس ازگار بیگه خوبه کم مسعوده. كما ما بعد بكره. أنا تيم مثال كان والد دكانداري فزرك شو؟ لا شو مو؟ إيه نمير الشباب أجي تيرنيم أجي تيرنيم تو أصلا والله تمام ركشة والله ما تمام تيم تكلم زو باسا أنا وقتنا ما قد نقول نعم والمقام ما كتير قالوا لي ذا هذا ما قد قالنا كذا أنا أعرف ما بعد كي بيكا عندي قال خونا نمشي بكاري سخت يا الله طعم خلي بعد ما في انا ما اخوي انا بكار خدميه بكار شيء مرد كده هذا بقول كان ساكن برا ساكن خبر كده وش انا وزدقي ندري تمام هذا بيجي نقرب العيال سكين بيت رسلا سكيا كاسة تاني دوريزو نكو هم سوبيغا وردا وتنش بيشي تا إلا إن شاء الله يا ولا قبيلة كده بس ما بيزارة بقولها فول بيزارة مليون وثلاثة تمام بيزارة مليون وثلاثة تمام رول ولا تمام بيزارة أخير تمام بعد تمام يقوم أخير تمام بعد تمام أنا غزان فرما ماي بازي رادا درك ركشة بكرة بعيد بكاري ثانغا مانا بعيد بكرة نانا إن شاء الله خدا تو صحت بده تندرستی بده أنا خوش بخدا خوش بكار خوش ليم بكاري بیماری بيتنا يمكن تمام کوئٹر بلا دی دیگانا عندي ده 50 سال رکشة چلاندی إيه جايز بيسمع إيه جايز بيسمع بيسمع ارجعي بده سوالي كما كي أنا بس اولاد کی خراب أو إيه ضروري شخص مار بيجي انا يك أنا ما بقول ما ان شاء الله يك خد كلا ولا یک برورین تور مردم دار جای نگرنید سر نوا کلی طبعا جاي رقم ها والمور مم إن بقول تابجينا أو غني تابجينا نوا يقبل الرواني عندي بس كسوايا وغني شيء وطبعا زندگی من أوغاناتنا ها ما يجيب سمي هذا ولم شارعنا بيساش لن بوري مو بوري خانة گفتگو ها أنا يعني أنا بوري چند بجه لا لو درو سامان ها کی جمونا نا ما بقول عندي أنا أقول بوري يعني جماعة رابع بوري خدا حافظ أنا خدا